السلام عليكم ورحمة الله وبركاته المتتبعين القناة فيلالي تيفي. أحبابنا الكرام، من بعد الغياب 7 شهور ما نزلناش فيديو على القناة، اللي كان إن شاء الله بإذن الله رسميا القناة تربية الأرانب مع محمد الحارتي، لكل يوم فيديو جديد اللي كنوصلوا الأفكار والنصائح والمعلومات للنجاح، أي حد ينجح في المشروع. اليوم أحبابنا الكرام غادي نولي ننزل لكم جميع النصائح والمعلومات النجاح المشروع، أو أي حد يعني طريقة تربية الأرانب بواحد الطريقة الصحيحة. أخي أختي الكريمة، إذا ما كنتيش مشترك في القناة اشترك في القناة وفعل زر الجرس، دعم الفيديو ب like، دايما غيوصلكم الجديد إن شاء الله. أحبابنا الكرام، أي حد باغي ينجح في المشروع يعني بالخصوص تربية الأرانب، يعني كما كتشاهد معنا السلالات الممتازة خالية من جميع ديال الأمراض، أنواع الأرانب الدوتش، الأرنب الدوتش ربي يبارك ويزيد، جميع الأنواع غادي تشاهد معنا على القناة. كاين كثير من الفيديوهات ونصائح مهمة يعني على الأرانب، يعني البابيون والأرانب البلجيكي، وكاين الأرانب كل أشكال، غيكون فيديوهات رسميا على القناة فيلالي تيفي. وكاينه قناتنا الاولى اللي معروفة عالميا، اللي كنزل دائما فيديو جديد لاسم القناة تربيه الارانب مع محمد الحارتي. هذه القناة 7 شهور ما نزلنا فيها شي فيديو، واليوم حبينا الاحباب ديالنا والاخوان ديالنا نشاركوا معكم فيديو اللي كانوا معنا مستمرين. اي حد باغي ينجح في المشروع الارانب وباغي يتعرف على طريقه تربيه الارانب بالخصوص الالاف او التحصينات او الادوية او السلالة الممتازة اللي تصلح معك للتربية، اي سلالة اللي تصلح معك للتربية غادي نقدمها لكم على القناة ان شاء الله باذن الله. راه دائما كاين الجديد ودائما كاين نصائح ومعلومات مهمة. انا هنايا من بعد 7 شهور ما نزلت الفيديو، اليوم نزلت لكم تنبيه، اي حد دخل على الفيديو واش مستعدين ننزل لكم فيديوهات كثيرة. على التعليق ديالكم غادي نجاوب الكثير من الناس، واي حد غادي يبغي يتواصل معنا غنوريكم الموقع اللي غيكون التواصل معي مباشرة. احبابنا الكرام، باش ما غاديش نطول عليكم بالكثير في هذه الحلقة، ان شاء الله باذن الله غيكون المزيد من الفيديوهات. هذا فيديو قصير ان شاء الله باذن الله عطيتكم عليه اعلان، انتظروا منا الجديد وانتظروا منا الفيديوهات الجديدة اللي غتكون على القناة والمعلومات المهمة. باش ما غاديش نكثر عليكم بكثرة الترحيبات وبكثرة يعني الاسئلة، انتظروا منا الجديد باش يكونوا النصائح مهمة على القناة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.